كيفاش لا يعقل، كيفاش هاد السيدة هادي قتلت راجلها ودفنته في الدار. واللي الغاري في الامر مشات ديكلارات رات عند البوليس بانه راجلها تختفى. دابا منين غاب الراجل ديالي ولا عندنا من غير مصروف من غير فين مشى الله اعلم. جا واحد السيد بطوموبيلته عيط عليه ودا هبط عنده ركب معاه في الطوموبيل ومشى ما ولاش رجع. تاكد لعباد الله كاملين ومشات برنامج ديال المختفي. ولا كنت كتشوفني راه ولادك توحشوك والوالدين ديالك، وانا كان ما عارفاش الراجل ديالي شنو صار به. هاد السيدة قتلات راجلها في مارتيل ودفنت في الكراج عندها في الدار. دازت عليها واحد 3 ايام مشات عند البوليس ديكلارات بان هو الراجل تختفى. فين مشى الله اعلم، باش تبين لهم بان هو الراجل راه تختفى بلا ما يبحثوا بلا ما يقلبوا بلا ما يدبرزطوها. يعني راه عارفه هي فين مشى راجلها، لكن مشات باش تقول للبوليس بان هو راجلها راه تختفى. البوليس بداو كيبحثوا لانه ما كاينش، لانه تختفى. لكن الاخوان باش تاكد البوليس والعائلة ديالها والعائلة ديال الراجل وجهت deuxième، يعني مشات للبرنامج ديال المختفى ودارت النداء. علي محمد مربوح، ربيع العيدوني، العربي الخيار، وأمين عذراوي. والتفاصيل. إلى شمال المملكة حيث تمكث عائلة المزوي، عائلة تعاني جراء اختفاء الأب. أنا نقول الإدارة ديالها كنفتش على راجلي اللي اختفى في شهر 3 في 12 في 2012. جا موراه شي واحد ومشى معاه من تما رجع. الله يرحم الوالدين اللي شافه ولا جاب عليه الخبر في شي بلاصة، يعني ال deuxième ولا الرقم اللي على الشاشة. ولا كنت كتشوفني راه ولادك توحشوك والوالدين ديالك وحنا كلشي. اليوم باش تفهم لي وباش تدخل لي على الراس قسما بالله، وكتقول لي توحشناك وبغيناك، خليتي بلاصتك خاوية، يكون غير رجعتي راه ولادك محتاجينك ومحتاجين ليك ووالديك محتاجين ليك. الراجل ديالي منين غاب وانا كنعاني يعني بزاف د الحاجات، رفت المسؤولية ديال الظروف ديال الدار د ولادي، راه فيا اب فيا ام فيا كلشي، وانا كان ما عارفاش الراجل ديالي شنو صار به. كنترجع لله الا كان كي يشوف ولا شي حاجة، ولادو توحشوه، احنا توحشناه وخلى بلاصتو كبيرة بزاف وما قادرينش نزيدو نصبروا عليه، راه متوحشناه بزاف وتوحشوه ولادو والعائلة ديالو وكاملين، ما علينا لا عيد ولا مواسم ولا حتى شي حاجة. حنا ظروفنا كنقاسيوها، كنعاني من الجهة ديالو اللي ما كاينش، خلى علينا الدنيا خاوية، ليلنا ما هو ليل ونهارنا ما هو نهار، هادشي اللي عطا الله. دموع التماسيح. تصور دابا انت زعما بالله تتصدم، فين توحشناك والله الا بغيناك، بالليل ما كيبغيش يجيني النعاس. كيفاش هاد السيدة قتلت راجلها بالدم بارد، دخل الدار وناعسه في جنب راها، علاش بالضبط قتلاتو دفناتو داخل عندها الدار في الكراج، دوزت عليه الزلي ما تبانش الريحة، سدات عليه. هذه هي اكبر جريمة الاخوان. مشات ديكلارات بها البوليس، دارت النداء، يعني الامور تفضات. ماشي هذا هو المشكل، علاش قتلاتو وشنو الاسباب الله اعلم. السيد تيبان تبارك الله صحيح وتيبان مبلي الله اعلم، حتى شي حاجة يعني كيبان بصحته بخير. هاد السيد ما كان ناعس ضربات بشي حاجة، واما وجد شي ماكله وصيفطاتو ليه باش يتواجهوا وجها لوجه، راه ما غاديش تضيم قدام. اذا كاين شي حاجة تما كاين. هذه الاولى. ثاني حاجة خدام بالحلال، دابا هادشي ديال التبنات وتسويق ال matériel ديال التسباق الهوندا ديالو كيكري عباد الله، الناس كاع كيعرفوا، الناس عنده الكريان وعنده الناس معروف، السيد الله يعمر هضر اش كيقولوا فيه الله يرحمه مسكين الله يوسع عليه. وبدار عنده الدار فيها troisième étage، عنده وليدات 3 الدراري 30 عام كثرت الدراري ولا يعني موفر لولادو كلشي. هاد السيدة قتلات هاد الراجل وديال بنتها، وربما مشات صفات عليها لانه تقول لهم انتحرت، ضربات السم وانتحرت. الدري البكر فين مشى؟ اختفى حتى هو، الان مازال ما لقاوش لحد الان. هي كتقول لهم راه في الجزائر، وكيعيط لعمامو وكيعيط، هذه هي كتثبت مده 12 عام. شكون اللي فرق عاد الرمان؟ هو نسيبها. كتبان ليه عيشه قنديشه اللي كنقولوا حنايا، كتبان ليه ماشي normal، اللي هو كتبان ليه مجرمه وكتبان ليه كحلة عنده، كتبان ليه نسيبته شريرة، يعني كاين شي خزعبلات. عيط البوليس قال لهم شنو كاين شنو كاين، جاو البوليس ملي جاي للدار بداو كيبحثوا، عاود قلبوا في الدار، جايبين الشرطة العلمية وجايبين الكلاب المدربه اللي جاو، ولكن هي رفضات، قالت لهم انا ما عارفاش والو وهذا الشيء كتقلبوا انا ما في راسي ما يتعاون، يعني نكرات. البوليس داروا خدمته، انا جاي على باش نحن نبقى نسولو فيك او لا نسولوك انت باش تعطينا الحقيقة، جاي البوليس باش يحفروا. مده 3 سنين هما كيحفروا، يعني داك الكراج كامل ريبوه وما يلقاو الدليل والجمجمه. لقاو العظام ديال السيد، ها العظام هزوهم داهم التشريح، لقاو الراجل. دابا يبغي يجبدو بنت الضحيه، حتى هي بغا يديروا لها التحاليل l'ADN باش يعرفوا حتى هي باش توفات وعلاش توفات. اما الدريه مازال. ما ننساوش بلي راه الروح عزيز عند الله، تجبد تجبد، واخا تخبر حتى 20 تجبد، راه الروح عزيز عند الله سبحانه وتعالى. هذه عقوبه ديال الدنيا، اما العقوبة ديال الاخرة مازال قدام الله سبحانه وتعالى، غادي تشوف العقاب كيفاش غيكون. يكون جاب الله كان الراجل وهو اللي مشى ديك الهضرة بمراتو باللي اختفت، البوليس ما غاديش يوقفوا. والله تيديروا التحريات، والله تيبحثوا ويعاود يبحثوا ويعاود يبحثوا، واخا يكون ما عرفتش يكون جاب الله الراجل اللي مشى وديك راه بمراتو بلي راه اختفت في الظروف غامضه، غبرات، كنا حنا نديروها بالعكس. المهم جات عندها صاحبتها، هزتها بالطوموبيل، ما بقاش بانو. اول راجل غادي يزيرو واش طوموبيل، كيفاش دايرة الطوموبيل، واش ماركه، matricule، وكيفاش دايره، واش اش من نوع، واش من هادي وحده. ثاني حاجه، الا تختفت هاد المراة هادي، غادي نقولوا حنا ما بانش في ساعتين، ما بانش في 12 ساعه، يجبدوه في 24 ساعه، يعني غيبحثوا. علاش هذيك النقطة ملي مشات ديك المراة ديكرارات بلي راجلها مشى غبر عام الاول، حتى شي واحد مسؤول عليه، لا هي ولا البوليس، حتى شي واحد مسؤول عليه، لا هي ولا البوليس. يكون كان الحقيقة راه هي غتمشي عاوتاني ديكراري واش راجلي ما كاينش. لا، خصنا نشوفو كيفاش وقع، راجلي ما بانش، راه عام هادي ما بانش، ولكن 12 عام، 12 عام هادي وما عمر سولات عليه، يعني 12 عام ما توسلت لا بالموت ديالو، ما توسل بالجثه ديالو، ما توسل بالاخبار ديالو. 12 عام، راه بنادم معاك كيغبر ليلة وحده كيبقى فيك الحال، يعني الا بقى شهر راه صافي، عام راه ماشي غادي تقنع. يعني ديما كتنتظر انت غادي يجي، الا كان شي حاجة واقعية ديما غادي تنتظر، وإلا ما بانش راه ضروري ديما كتمشي للكوميساريات، ضروري اي commissariat كتمشي ليها، يعني تقريبا غادي تدور في الكوميساريات كاملين ديال المغرب، يعني غادي تسول عاود تسول، ما عمرك غادي تريح. ولكن هاد السيدة هادي ملي دفناتو داز عليه عام، ما كاين اللي يسول عليه، ما كاين اللي يجبد اخبارو، ما كاين شي حاجه، ضربات الطم، نسات القضيه. المهم الاخوان، حبايبي، الاصدقاء الاوفياء، شكرا لكم والتحيه والف تحيه، وكنشكركم، تنقول لكم السلام عليكم.